هو فعلا مشلتت وكله بيعجن في كله. ايران ضربت على تل لبيب صاروخ انشخاري. لا اله الا الله يا عم جمعه. طب ولبيب عمل ايه بعدها؟ وايه الانشخاري ده بيعمل ايه ده كمان؟ ده اصيح صاروخ في وسط زمايله. الا الاصيع واحد. اسمه العلمي صاروخ زرت فوتي. ده غير الفرط صوتي يا عم جمعه ولا هو نفسه ولا لا ايه؟ غيره، ما تدخلش الصواريخ في بعضها لان طولها بس زي عرضها. الله اكبر يا عم جمعه، الله اكبر. اديني في السجع الحربي، انت بتسجع في الحرب يا عم جمعه، خلي طبعا بالك. دي كملاوع، لكن ده بيجي سكه. بيجي سكه. يا ملوش في الملوعه. لا ملوش، الله اكبر يا ده عم. دغري. ده دغري ينزل يرشق في الشكابيله على طول. على طول. ما بيجليش. لا ما بيجليش، ولا بيخش على الشكابيلا. ده بيخش على الشكابيله. عارف طريق الشكابيلا على طول. طبعا. الله اكبر الله اكبر. ده كمان لسه كمان ما ضربوش القنابل المنويه. لا والله. والله ما ضربوش المنوي. لسه ما ضربوش لا المنوي. دي تبقى مصيبه، ده لو ضربوا المنوي يا عم جمعه هتبقى كارثه سودة. طبعا امال ايه؟ ضرب بالقنابل المنويه هيعمل اباده بشريه. الله اكبر يا عم جمعه. لا انت كده بقى انت بتسجع لي جامد اصلا، والنهارده الجو سجعه خلقه وانا مش قادر استحمل السجع الحربي واللي انت بتقوله ده يا عم جمعه. انت اتعلمت خبير. الكلام ده فين؟ انت خبير. خبير خبير. زرت فوتيات. وزرت فوطيات. ايوه انت دارس علم الفوطيات يا عم جمعه. عارف. بتعرف تفرق ما بين الفوطيات، والفوطه دي بتاعت ايه والفوطه دي بتعرف. طبعا دي حاجه مؤكده. مؤكده. مش كلام مرسل. لا انا فكرته كلام مرسل. حقائق. حقائق. الله اكبر الله اكبر. بالنسبه للقبه الحديديه يا عم جماعه، ايه ظروفها بقى في المدعكه اللي بتحصل دي؟ ما بتصدش الصواريخ ليه؟ طلعت فستي. لا والله يقول لك الحديديه القبه الحديديه طلعت فستي. فيستك. امال الحديديه طلعت طلعت فيستك. بعدين يقولوا هنصد الصواريخ يا عم جمعه، والصواريخ الاعتراضيه، وعندنا صواريخ اعتراضيات، كله طلع فيستك. الصاروخ الاحتراضي طلع زرت على الفاضي. الله اكبر. اديني على الفاضي. اديني في اللعب.